السلام عليكم، مرحبا بكم في اليوم 6 من سلسلة تعلم باندا. اليوم غادي نتعلمو شي درس جديد، ولكن غادي نطبقو كلشي اللي تعلمناه من اليوم 1 لليوم 5. غادي نخدمو على واحد الداتا فريم واحد، ومن بعد نديرو 7 ديال التمارين مع الحل ديال كل تمرين. يعني غنجيبو واحد الداتا سيت، غنجيبو واحد الفايل اللي هو CSV فايل اللي شلناه عندنا من قبل. غنديرو هنايا الامبورت ديال بانداز SPT. الا بغينا نقراو شي CSV فايل غادي نديرو اف الاختصار ديال داتا فريم بي دي دوت ريد سي اس في، وغادي نباسيو دارا دوت سي اس في الاسم ديال الفايل. هنا غادي نبرينتيو هداك الداتا فريم اللي حصلنا ليه، اللي هو هذا. دابا اول تمرين، هاد التمارين هادي هي بما انها يلا حنايا في الاسبوع الاول، نديرو تمارين بسيطه. مثلا طبع اول ديال 3 الصفوف. هنا غتحاول انك دير هاد التمرين وعادا تشوف الحل. غير للتذكير، يعني الا بغينا نطبعو اول 5 ديال الصفوفة بالديفولت كنستعملو الهاد، ولا بغينا غير 3 غنباسيو ليها 3. يعني هنايا اش غنديرو دوت الهاد، وغادي نباسيو هنا 3، بما ان مطلوب منا غير 3 الصفوفة الاولين. التمرين الثاني طبع الأعمدة وعدد الصفوف وعدد الصفوف والأعمدة. هنا يعني طبع الأسماء ديال الأعمدة للكولوم. يعني اش غنديرو هنايا، غنديرو columns، وغادي ترجع لينا الكولومز. يعني اللي درنا بحال هاك غادي نشوفو الكولومز كاملين. الاسماء ديال الكولومز عندنا النيم، ايج، ديبارتمنت، سالوري والشيب. هنايا لو غنطبعو العدد ديال الاعمده وديال كيما شفنا هنا ديال الصفوف وديال الاعمده، اش غنستعملو الشيب. الا استعملنا الشيب غتعطينا شحال عندنا من سطر في الداتا اللي هما 10، وشحال عندنا من كولوم اللي هما 5 في هذا الفايل كامل. التمرين الثالث قالك طبع الاسم ديال العمود نيم، اولا طبع العمود نيم فقط. يعني اش غنمشيو نديرو، غادي نمشيو مثلا غنطبعو غير النيم بوحدو. يعني هنايا غادي نباسيو غير النيم. الا باسينا النيم غيجيب لنا غير العمود ديال النيم. هنايا بالاندكس بالديفولت حنا عطاتنا من 0 حتى ل 9، ولكن حنا شنو اللي جبنا هنا، جبنا غير النيم بوحدو. دابا غادي ندوزو للتمرين الثاني اللي هو غنجيبو النيم زائد سالوري. اش غنباسيو هنايا، قلنا الا بغينا نجيبو جوج ديال القيم كنديرو ليست في ليست. يعني سكوير براكت فوق سكوير براكت. هنايا بغينا نجيبو غير النيم و السالوري. تنديرو ليست في ليست. يعني بغينا نجيبو هاد القيمة، ولكن حنا هنا بما اننا بغينا نجيبو جوج ديال القيم، اذا كنباسيو دوك جوج ديال القيم فواحد الليست. هنا كنشوفو جبنا النيم و السالوري من هاد الداتا كاملة. جبنا غير النيم و السالوري، غير هاد جوج ديال الكولوم. التمرين الرابع أن طبع البيانات لكل عمود، طبع نوع ديال البيانات لكل عمود المعلومات. يعني اش غنديرو هنا، غنستعملو info. إلا درنا الانفو غادي نشوفو النوع ديال البيانات لكل عمود. مثلا شحال، واش البيانات كاينة كاملة، واش داك يعني واش هداك السطر مثلا النيم. هنايا الكولوم ديال النيم واش هو حاضر كامل جميع الاسماء. هنا كنشوفو هنا 10/10 كاينين كاملين، كما شفنا في الفيديو كما شفنا في اللي فات، في الدرس اللي فات. هنا العمر تا هو كاينين كاملين، بما أننا كنشوفو 10/10. مثلا عندنا واحد الفايل فيه مثلا 1500 سطر. 1500 سطر مثلا، باش نجيو هنا كنصوبو مثلا غير 1000. يعني غير 500 اللي بقات راه كاملة نول. يعني غير 1000 اللي ناط نول. كنشوف العدد ديال هنا مع العدد اللي هنا. هنا ما كاين حتى تفاوت، اذا راه كلشي جميع الكولوم مثلا ديال النيم راهم كاينين كاملين. الا كان ناقص غير واحد، اذا غادي نشوف انا هنايا غير 9 في النيم، وكنشوف هنا كاين 10، اذا خاصني واحد اللي هو نول.
إلا دزنا مثلا هنايا الداتا سيت نقدرو نديرو مثلا إلا بغينا نعرفو حتى سميتو غير النوع ديال كل سطر غنديرو دي تايب دي تايبس دي تايبس غطلع لنا كل سطر والنوعية ديالو مثلا نيم اس ار هنايا الايدج انت ربما مثلا هنايا الا كان عندك الايدج وكان فلوت اذا خاصك تحولو لانت حنا ما غاديش تعرفوا على هادي دابا ولكن اننا نحاولوا ولكن غير بغينا نشوفوا يعني بما نشوفوا مثلا نوع الداتا تايب ديال كل كولوم هنايا بغينا نجيبو مثلا اعلى راتب اقل راتب متوسط الرواتب والمجموع ديال الرواتب دابا الا جينا لهنا فين كاين الراتب مثلا كاين السالوري بغينا نشوفو اقل راتب ففي العوض باش اننا نمشيو نديرو مثلا دوت ديسكرايب نقدروا نديرو ديال دوت ديسكرايب غتجيب لنا المينيموم المين ولكن انا نشوف على السالوري المينيموم المين الماكس اولا نقدروا نجيو حنا لروسنا هنا ونباسيو مثلا باسيو هنا السالوري ونجيو هنا ونديرو دوت المين يعني اقل قيمه في السالوري غيرد لنا غير اقل قيمه في السالوري مثلا الا كنا بغينا نشدو حنا ديك القيمه بالضبط اللي غترجع ونتشيكيوها ولا نقارنوها مع شي حاجه اخرى فما غاديش نديرو ديسكرايب غنديرو مثلا المين مباشره غتجيب لنا ديك القيمه اللي بغينا هنا الماكس ديال أقل مثلا اكبر قيمه في السالوري اللي هي 9000 مثلا المينيموم اللي هي 7700 المينيموم هي غيجمع هاد السالوري كاملين ويقسمهم على العدد ديال السالوري غتعطيه 7700 اما مثلا الا بغينا نمشيو للمجموع ديال الرواتب كاع كاملين غنديرو دوت صم وتعطينا المجموع ديال الرواتب اللي تنعطيو اللي هي 70700 اللي كيشدو جميع الموظفين هنايا 70000 في المجموع ديال هادو كاملين اللي هي 70700 وكاينه مثلا اللي هي هادي ديال هاد التمرين 7 غادي نخلي لك يعني تشوف هنا تستكشف الداتا سيت تستعمل قاع داكشي اللي استعملنا حنا من اليوم واحد حتى لخمسة تستكشفها شوية بشوية يعني الهاد تعاود هادشي هذا كامل ديسكرايب الانفو جميع داكشي اللي استعملنا من اليوم واحد حتى اليوم خمسة استكشف فيها داك الفايل كامل صايب واحد الفايل بحال هذا بالضبط هاد الداتا سيت صايب بحالو بالضبط دير قيم هنا دير كلشي عشوائي وطبق عليه نفس هداك الشيء اللي درنا حنا باستعمال أهم الدوال